الاهلي ذا ماستر اوف سسبنس، الاهلي ملك البلاس 90، الاهلي ملك الدوري، الاهلي الجامد يا عم سيد عبد الحفيظ. الاهلي النهارده بيخطف فوز قاتل، فوز الدوري واسيست من دوري ياسر ابراهيم. بصراحه دوري ياسر ابراهيم مفيش حاجه تاني غير كده تتقال. راجل بيجيب لنا نقطتين كانوا هيضيعوا مننا الماتش اللي فات، وبيجيب لنا نقطتين تاني، بيحيي لنا نقطتين تاني الماتش ده باربع نقط اللي هم بتوع الدوري. 4 نقط بتوع الدوري. شكرا ياسر ابراهيم لو انت مكمل معانا، برضو شكرا ياسر ابراهيم في كل حالاتك. لو انت مش مكمل معانا يا ابني، شكرا ياسر ابراهيم والله العظيم. دوري ياسر ابراهيم النهارده الاهلي بيعمل مباراة، وبرضو البنك الاهلي. لو انت البنك الاهلي فاحنا الاهلي، لو انت البنك الاهلي فاحنا الاهلي. معلش، مباراة رائعة من كابتن طارق من البنك الاهلي. بصراحة بيقدموا مستوى استثنائي السنة دي بصراحة بقيادة كابتن طارق. والاهلي بيفوز بصعوبة برضو عشان نبقى منصفين مع مباراة رائعة من البنك الاهلي والاهلي. الاهلي بيصل، بيحتاج نقطة وحيدة للفوز بالدوري مع فارق الاهداف اللي لصالحه كده بلس 7. والبيراميدز محتاج حوالي 6 أهداف ممكن في اللقاء اللي جاي علشان، أو 7 أهداف علشان يتعادل مع الأهلي أو يفوز بالدوري. إنما الأهلي بيخلص اللقاء النهاردة وبيعمل مباراة رائعة. مباراة ولا أروع لإمام عاشور، مباراة ولا أروع لياسر إبراهيم برضو، عشان ما نبخسوش ما ننساهوش وما نقولش إن ياسر إبراهيم سبب في الفوز ب 4 نقاط كانوا ممكن يضيعوا مننا. ياسر إبراهيم بيجيبهم من فم الأسد، من سيراميكا ومن البنك الأهلي. بيحييهم ياسر إبراهيم علشان يبقى دوري ياسر إبراهيم السنة دي. الأهلي يدوب الدوري فقط. إن شاء الله القادم بإذن الله، القادم بإذن الله ماتش فاركو بإذن الله. محتاجين نقطة، ويا ريت نلعب على ال3 بونت ما نلعبش على النقطة الواحدة علشان الدوري ما يضيعش مننا. ربنا يستر وما بقاش دوري سيد عبد النعيم اللي انا قلت لكم عليه. دوري سيد عبد النعيم جاي فربنا يستر ويبقى دوري اوجويرو ويجيبها امام عاشور ان شاء الله في البلاس 90 باذن الله برضو، او 85 برضو عشان يحرقوا دمهم. شكرا، وشكرا لكل الزملكاويه اللي انتظروا التعادل مننا. احنا ما بنتعادلش مع فرق، احنا بنكسب الفرق. احنا جامدين، احنا فوق الفوق. السلام عليكم.